In this exercise, use a function that will crop the background image and the title layer to shape of the ellipse and the title layer. Use the exhibits. اوكي، هنا مطلوب منا هو اننا نحاولوا، لاحظتوا هنا عندنا ان تكست ها هو، ولكن ما تيباناش. فوقاش غيباننا لما غادي نديرو واحد لا ماسك. باش نديرو الماسك تنجيو التايتل هنايا هاد البلاصه خضوريه، فوق منا هاد الاليبس خص لو تكست يبان فوق الخضوريه. اذا هسا هذا يتخبى، هاد الاليبس تخبى. باش تخبى تنجيو لهنا تنديرو ماسك، ميك كليبن ماسك، تجينا بهذا الشكل. وبالتالي لو تكست تيهبط بوحدو، تيهبط على هاد الاليبس، وهاد الاليبس من تحت منها كاين هاد الخضوريه. لكم ديروا اكسرسايز باش تفهموا كومون قدينا ننجحوا في هاد العمليه هذه. لاحظوا معايا خصكم تكليكيو في التايتل.